السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي تلاميذ الصف الأول، ورجعنا لكم بدرس جديد. المطر نازل، المطر نازل. بس قبل ما نبلش بدرسنا الجديد راح نسوي مراجعة لحروف المد أو الحروف الصديقة اللي احنا نسميها أو إي أولية، إي آخرية. راح ناخذ 3 حروف لا على التعيين. أخذنا حرف ط. هنا راح نصادق هاي الحروف وهي حروف المد أو الحروف الصديقة. لا الولو لي ط طا طو طي طي اف فا افو فو في. بعد ما أخذنا الحروف والمقاطع، احنا دائما نسمي هذا المقطع مقطع كبير. ليش نسميه مقطع كبير؟ لأن يتكون من حرفين. بعد ذلك راح ناخذ بعد الحركات اللي هي الفتحة كسرة ضمة، فتحة كسرة ضمة. ودائما قلنا الفتحة تكون فوق الحرف، الفتحة تكون فوق الحرف. نلفظها نلفظها د د ر ر او و اي ي ب ب ان ن م م ق از ز. هنا يكون المقطع صغير. ليش سمي صغير؟ لأن حرف وحركة، لأن حرف وحركة، لأن حرف وحركة. يكون المقطع صغير لأن حرف وحركة. بعد ذلك راح ناخذ الكسرة. ودائما الكسرة تصير جوا الحرف، الكسرة تصير جوا الحرف. نلفظها نلفظها تكون خفيف. د اي دي ر اي ري او اي وي ب اي بي ان اي ني ام اي مي ق اي قي از اي زي. بعد ذلك أخذنا حركة الضمة، وتكون دائما الضمة فوق الحرف. د او دو تلفظ اسمها ضمة، تلفظ او د او دو ر او رو يو يو ب او بو ان او نو ام او مو ق او قو از او زو. مع ما تعرفت على مقاطع الكبيرة والمقاطع الصغيرة، أخذنا بعد ذلك الشدة. وقلنا هاي الشدة مالت من؟ شدة قدوري، لازم نتذكرها كليتنا، شدة قدوري. وقلنا شنو معنى الشدة؟ هي تكرار الحرف مرتين، تكرار الحرف مرتين. وقلنا عليها نشيد، أنا الشدة أشد حرفين، أكتب مرة وأقرأ 2. بعد ذلك أخذنا الهمزة، هاي اسمها همزة، تلفظ هنا الهمزة راح نصادقها ويا الفتحة والضمة والكسرة. او اي. هنا شنو اللفظ؟ لأن هنا ليش لفظت هنا؟ لأن لا توجد فوقها فتحة ولا ضمة ولا جواها كسرة، إذن نلفظ إذن لما أجي أريد أقرأ او اي او اي بعد ذلك راح ناخذ التنوين. وقلنا تنوين الضم، تنوين الفتح، تنوين الكسر. دائما انا راح اشبه لكم في شيء بسيط. لما نسمع صوت الدراجة لما يشغلوها، ليش تسوي ان ان. شوفوا هنا دائما نتذكر صوت الدراجة شلون يلفظ التنوين. هنا تنوين الضم، شو اللفظ؟ أن. شو اللفظ؟ أن. د أن دن، ر أن رن، اف أن فن، ال أن لن، ق أن قن. هنا عندي تنوين الفتح. تنوين الفتح دائما لما أحذف هنا أشيل الحركتين، هنا راح يصير بس لما أشوف فوقها فتحتين، هذا كله يلفظ أن كحركة، يلفظ أن. د أن دن، ر أن رن، اف أن فن،
الأن لن ق أن قن. هنا تنوين الكسر يجي جوا الحرف حال الكسر. د إن دن ر إن رن اف إن فن ال إن لن ق إن قن. أعطيكم ملاحظة على التنوينات. هنا تنوين النظام وتنوين الفتح وتنوين الكسر دائما يأتينا في نهاية على الحرف الأخير من الكلمة، دائما يأتي مع الحرف الأخير في الحرف الأخير من الكلمة. بس هنا لا، عندنا الحركات تأتي على كل حروف الكلمة بس عكس التنوين يأتينا بس على الحرف الأخير من الكلمة. اليوم راح نتعرف على درسنا هو المطر نازل. بس قبل ما نقرأ المطر نازل ونتهجى درسنا راح نتعرف على التعريف. هاي نسميها التعريف. التعريف منين متكونة؟ من ال. هنايا لما أشيل الفتحة راح يتكون المقطع من ال راح يتكون من ال. بس لما خليت الفتحة فوق بعد ما أقرأ خطأ، بعد ما أقرأ لازم ما أقول بعد شو أقول؟ لأن فتحة فوقه، أقول ما طول علي فتحة أقرأ ال أسميه التعريف ال. وراح نتعرف على شغلة ثانية اللي هي هذه. شوفوا بهالرسم هذا نسميها همزة الوصل. هنا هي همزة الوصل أكتبها وما أقرأها، راح نتعرف عليها أكثر أثناء الدرس. هنا نجي المطر نازل. احنا كلنا نعرف المطر ينزل من السماء والنباتات والورود تستفاد من هذا المطر. المطر نازل راح أجي أتهجى الماء الماء رو المطر نا زي نازي لن نازل. هنا يا تنوين الضم. المطر نازل. الولد الولد يقول الولد يقول. ماذا يقول؟ الماء المطر المطر زي نازي لن المطر نازل. راح نجي نقرأ المطر نازل. الولد يقول المطر نازل. البرد البرد قلي لن البرد قليل. إن أنا راح يتكلم عن نفسه. أريد أنا أريد. هنا اجينا همزة الوصل. هنا أكتبها ما أقرأها، أجي أتهجى أكمل. الماء المطر المطرة. هنا شنو؟ بس لما هنا إذا كانت قدامها كلمات والكلمة هنا جايتني همزة الوصل أعبرها. بس إذا أريد أني قريت أنا أريد ووقفت هنا أريد أتهجاها، ما أعرف هاي الكلمة أريد أتهجاها مثل ما أتهجى هنا الكلمة الأولى المطر. أقول الماء المطر المطرة.
بس لما أريد أجي أقرأها لا، لازم أعبرها. أنا أريد المطر، المطر، أنا أريد المطر. إذا هنا صارت لي لما قرأت الجملة كاملة هنا صارت عندي همزة وصل، صارت عندي همزة وصل لازم أعبرها. شلون هنا أنا موضحت لكم هنا أنا أريد المطر. شوفوا هنا مسويت لكم أنا قوس عبر همزة الوصل، عبرتها لأن هنا صارت عندي جملة كاملة، صارت عندي هنا جملة كاملة. بس إذا أنا قرأت أنا أريد ووقفت ما أعرف هاي أتهجى هالكلمة، أتهجاها مثل ما أتهجى المطر، أقول ال الماء المطر. بس لما أجي أريد أقرأها جملة كاملة أقول أنا أريد المطر. راح نجي بعدها ال و الو الورد دو الورد اي او يو اي ري يريد دو يريد الماء المطر. بس راح شو اسوي هنا؟ راح اعبر من اقرا الورد يريد المطر، الورد يريد المطر. ماء المطر ماء المطر مو في مفيد دون مفيد. لما اجي اريد اقرا ماء المطر مفيد، ماء المطر مفيد. شوف هنا راح اقرا لك الدرس. المطر نازل، الولد يقول المطر نازل، البرد قليل. شوفوا لاحظوا التنوين وين دا يجيني؟ على الحرف الأخير من الكلمة. أنا أريد المطر، ما قريتها هنا صارت عندي همزة وصل لازم أعبرها. أنا أريد المطر، الورد يريد المطر، ماء المطر مفيد. هعيدة المطر نازل، الولد يقول المطر نازل، البرد قليل، أنا أريد المطر، الورد يريد المطر، ماء المطر مفيد. هنا شوف متكررة كلمة المطر، هنا المطر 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 المطري. هنا طلابي الأعزاء بعد ما راجعنا وقرأنا الدرس يكتب الدرس مرتين مع الحفظ والإملاء، وهنا يكتب حل التعريف كواجب مع الدرس وهمزة الوصل. زين ماما؟ إن شاء الله درسنا ينال رضاكم، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.